كاين داير الثمن، دابا راه نزل الثمن. الحمد لله راه القضية بخير وعلى خير. شحال داير اليوم؟ اليوم داير 10 دراهم. السيمانة اللي فاتت راه كان داير 400 360 اللي كان داير. واش دابا وجد ولا؟ لا دابا الحمد لله وجد. لا راه وجد، ماشي راه كان قليل باش كان داير الثمن، راه كان قليل. الحمد لله راه كاين ما يدار دابا، راه ولا الحوت موجود. بادو رويان. البواجو رويال. كيدير بادو رويان كيدير 30 درهم، كاين سردي كيدير 10 درهم، كاين روبيو ها هو روبيو طري كيدير 600، كاين هذا كيدير 25. السردين مولاي هو الوحيد اللي ما كيتعرفش وما محددش فيه واحد. كاينه الجودة، كاين البلدان، كل بلاد عندها سردين ديالها خاص، سردين ديالها ثمن. وكاين السردين مولاي اللي قديم تيتباع بثمن، وكاين اللي قديم عاد شوية تيتباع بثمن، وكاين المزيان تيتباع بثمن. السردين ما عندوش ثمن وما عندوش وجه، عندو بجلاوري تاع الوجاه، عنده ديال اسفي بثمن، ديال الصحراء بثمن، القديم بثمن، القديم بزاف بثمن. ويقدر مول الكاميو كاع يمشي لسوق اخر وما يتباعش ليه، يبيعوا لواحد اخر بثمن. وهنا الاكثرية دابا الحوت ديال الصحراء خدام مزيان، هو اللي كيدور في المغرب. حوت ديال الداخل اسفي ولا صويره ولا شي حاجة، حوت الحر دوس مليون. والسردين بعض الخطرات يبان، يلا اول مرة بان في هذا رمضان. شحال دابا داير الصندوق؟ الصندوق ما مقادش، ديال الصحراء تباع ب 34، ديال اسفي تباع ب 5000. كان ديال اسفي داير 8000 هاد السيمانة دايزه، وكان ديال الصحراء داير 6000 هنا، ولا دابا طاح شي شوية. هو الثمن مولاي، الثمن ما كيديروش البياع والشراي، الثمن تيديروا البحر. البحر اللي عطى السلعة وعطى الخيرات موجودة، السوق غادي يطيح بلا لا يطر لهم. هذاك بياع وشراي غادي يبيع ويشري، وغادي يشري الحوت بثمن، وغايدير دابا ال transport ديالو، وغادي يدير دابا الثمن الارباح ديالو، وغايدير ثمن الخدامة ديالو، وهو راه غيكون ميزان ديال راسو. هو عطاه السوق الربح راه غيربحو، عطاه السوق الخطية راه غادي يخطا.